أنا ما بفهم، بدي أعيد الشغلة 100 مرة حتى أعملها، رفاقي مش هيك. هيدي الأفكار المتكررة اللي بيقول لك إياها ابنك هي نتيجة فشله المتكرر. فكرك هو مبسوط هيك؟ بس أنت فيك تغير التجربة الفاشلة لتجربة إيجابية. أنت بتعرفي إنه نقص الدوبامين بيجعل التركيز صعب والفشل متكرر، والفشل المتكرر بيقتل الدافعية. جربي البدء بمواضيع ممتعة لإله حتى يقدر يحس حاله إنه هو منجز. استخدمي روح الفرح، روح المرح وأنت عم بتدرسيه حتى تحفزيه لإنه يتعلم، وبالتالي يعمل إنجاز بسيط. وهيك بكفي معك دراسته من دون ما تصرخي عليه، وهو بيكون مبسوط وأنت بتكوني مبسوطة. استراتيجيات بسيطة ممكن إنها تغير اللعبة كليتها وتغير حياتك كليتها. وبدك تتعلمي أكثر؟ اسألي عن الدورة اللي رح تبدأ بنوفمبر 8، بين الفوضى والتنظيم، رح تغير لك حياتك.